السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الوصفة نتاع اليوم ان شاء الله السردين معمر، نديروه في الفران ان شاء الله. السردين على حساب العائله، كيلو، كيلو ونص، زوج، داكشي على حساب العائله. نقيوه، نغسلوه، نقيوه مزيان ونحيدو له. ملي نحيدو له داك الشوك اللي من هنا وكلشي، نقدروا نحيدو له هاد الشوك اللي في الظهر، غير هكا هكا. هيا نزيد معكم واحدة اخرى، نحيدو لها السرسور. ها هادي اللي في الظهر، ها نقبضو هاد الشوكة اللي هنا، ها نديرو لها هاك، ها هي. نجيبو ربع كاس ديال الليم، نجيبو شوية ملح، شوية سودانيه، شوية كمون، نرقدو فيه هاد السردين، نحركو، نزيد واحد معلقه ديال الزيت، واللي عندها زيت الزيتون دير زيت الزيتون. نحركو نرقدو فيه هاد الحوت السردين، نرقدو فيه هاد السردين. بالنسبة للحشوه درت بصله رقيقه، واحد 4 تاع السنينات ديال الثوم، شوية ديال القرعة محكوكه، واحد الحبة ديال الفلفله، نديرهم على النار يتشحروا. ملي بدات تقلى هبطت شوية ديال البصله، هبطت، نزيدو العطريه اللي كاينه، الملح، شوية خرقوم، شوية سكينجبير، شوية حبه الكحله، شوية ديال الفلفل الاحمر، بريكه نديروها هنا. نزيدو شوية ديال الليم كنبقى لنا من قبيلات، نولو ردوها شوية على النار. ها الحشوه ديالنا ها هي، نحطوها في شي تبصيل. نزيدو عليها شوية زيتون مقطع، نزيدو شوية الروز مسلوق، نخلطو هادشي كامل. نجيبو مول ديال الفران كما كان اللي كان عندكم، نديرو فيه شوية ديال الزيت، ندهنو المول مزيان، نهزو من هنا، نهزو من السردين، نديروه في السميد الرقيق ولا la chapelure ولا الدقيق اللي بغيتو. نديرو له كيما هاك، ها هو يجي كيما هكذا، تستوه كيما هاك. شتي كيفاش يجي؟ نجيبو هذا الخليط ديالنا نفرغوه في الوسط. نديرو له هاك. كيما هكذا. شوفوا نبديو نبلو. نجيبو تاني اخرين ونبلعو بيهم. ندخلوه للفرن. هو ال plat ديالنا خرجناه من الفران، شوفوا كيفاش كيجي، كيجي زوين. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا الخبر، وبسلامه مع وصفه واحدة اخرى ان شاء الله.